ليه؟ والله السبوره لو لها يعني لها لسان تقول لي مفيش بساطه اكتر من كده. دي شكل الخلايا كيوبيكال 1 لاير. طيب دي شكل الخليه هنا ايه؟ بوليهيدرال. ها 1 لاير ولا مالتي لاير؟ مالتي لايرز. البوليهيدرال مالتي لايرز لها اسم سميناها ايه؟ جرانيولوزا سيل. الله اكبر. حب كده. ايوه كده الكلام الكتير اللي طلع مره واحده صحوني. هتصحوني اظبطكم زي كده. ماشي؟ بقى اسمها ايه؟ جرانيولوزا سيل. نتج عنها يا عبد العزيز الاتي. ايه هو الاتي؟ سكريت فلويد. هي طلعت فلويد عند جلوكوبروتين. ها؟ وطلعت ايه؟ زونا بليوسيدا. ثيك جلوكوبروتين لاير زونا بليوسيدا. والزونا بليوسيدا عباره عن ايه؟ عباره عن ثيك جلوكو بروتين سراج لاير بلو ان كلر. يعني اسمها بليوسيدا. بليوسيدا يعني ايه سراوند او سايد. سراوندينج او سايد. او سايد. طيب ماشي. سكريت الاستروجين. هنا حصل فيه تغيير ايه؟ زياده في الاستروما. يعني كل دوت ايه؟ في الفوليكل ده الشيب اوف فوليكولار سيلز. تمام. طيب الاستروما الاوفيريان استروما، ايه اللي حصل في الاوفيريان استروما؟ فاكرين؟ تحولت الى حاجه بنسميها سيكا فوليكولاي. سيكا فوليكولاي. الاوفيريان استروما ما تحطش ايدك كده، تحولت الى سيكا فوليكولاي. ماشي؟ بص، رحت البحيره، رحت البحر، جبت حجر. كلنا لما نروح ايه بحر كده احنا عندنا كيف كده، لما نشوف ايه بحر نروح ماسك طوبه او حجر تروح حادفه في البحر، صح؟ وانت ما تحدف ايه طوبه في البحر ايه اللي بيحصل؟ تلاقي الميه عملت دواير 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 ورا بعض ايه كتير. صحيح؟ صحيح. الخلايا دي عماله تكبر تكبر تكبر، وهي بتكبر في فراغ مش فراغ. تمام؟ ده بتكبر وحوالين منها ستروما سيل، فتبدا وهي بتكبر تخلي الاستروما سيلز زي الحجاج كده بتوع منى، تخليهم تعمل لهم لاير حوالين منى. تمام؟ يعني الخلايا بتكبر فبتدفع باقي الخلايا تخليها تحوطها تعمل لها لاير، سميناها سيكا فوليكولاي. وضحت كده ولا لا؟ وضحت؟ وضحت. طيب تمام. طيب نخش على السكندري فوليكل. ايه اللي هيحصل؟ قولوا لي. هنا دي الاوسايد حوالين منها ايه؟ زونا بليوسيدا. ايه هي الزونا بليوسيدا؟ ايه هي الزونا بليوسيدا؟ thick glycoproteins surround oocyte blue protein layer blue in color surrounding the oocyte secreted by granulosa cell and secrete estrogen. خلاص كده؟ طيب بعدها في ايه؟ في بوليهيدرال سيلز اللي هم دول اللي هم الجرانيولوسا سيلز. صحيح؟ ها؟ صحيح يا ابني ولا صحيح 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 صحيح. لا اله الا الله. انا لو بايد الامر ما تكونش عطله ابدا. تعوصوا وتفحطوا وبتاع وتنسوا العلم. بس اختلفت هنا ايه؟ هنا كان في فلويد بتوين السيلز اهو. اللي احنا قلنا عليه دوت اهو، في فلويد هنا اهو. الفلويد دوت يتجمع ويكون ايه؟ بحيره دوت الدم. ماشي كده؟ ماشي. جمع ايه؟ كافيتي. فسميناها ايه؟ انترم. انترم. الكافيتي دوت اسمه ايه؟ انترم. خلاص كده؟ خلاص. عشان كده سميناها انترال بدل ما هي اسمها سكندري لها اسم تاني، سميناها انترال فوليكل. انترال فوليكل. انترال فوليكل. معانا احمد؟ معانا مصطفى؟ سميناها انترال فوليكل. معانا مشعل؟ معانا حماد؟ معانا؟ طيب ماشي. سميناها ايه؟ انترال فوليكل. طيب ماشي. طيب هنا نفس الكلام. هنا الشيك اوف السيلز هنا ايه؟ بوليهيدرال. تمام؟ دي مالتي لاير. ماشي. وهنا نفس الكلام اهو الفلويد. تمام؟ اقول له كده 1 كافيتي كولد انترم. خلاص الفلويد اتجمع في 1 كافيتي وسميته انترم. حلو الكلام؟ ماشي. وهنا في زونا بليوسيدا. ايوه في زونا بليوسيدا زي ما هي. ماشي؟ طيب السيكا فوليكولاي الموجوده اللي هنا، تمام، حصل لها ايه؟ ديفرنشيشن. تمام؟ تحولت السبندل شيب سيلز اللي هي موجوده في الاستروما الاوفيريان استروما. ها؟ تمام؟ الى سيكا انترنا.
وبعد كده ايه كولاجين فايبر ثيكا اكسترنا. سميناها ايه؟ ثيكا اكسترنا. يبقى دول جايين الاحمر، دول جايين من الاوفيريان ستروما مش تبع الفوليكل. واحده اسمها سيكا انترنا دي عباره عن سبندل شيبت سيلز، واحده اسمها سيكا اكسترنا ده عباره عن فايبرو ايه بلاست. يبقى السيكا فوليكولاي دي سيكا فوليكولاي هنا تحولت الى ايه؟ الى سيكا انترنا. سيكا اكسترنا دي اكتب قوس كده اكتب له ايه سيلز لحد هذا لو اكتب له كده سبندل اللي انا عايز اروح لك البيت اشكرك ماشي. ودي سيكا اكسترنا دي عباره عن ايه؟ فايبرسيشن. تمام. فكرني اقول لك شيء مهم بس بعد ما نخلص الحلبسه اللي في الدنيا ماشي. طيب ماشي، خش على الجرافيان فوليكل. اعطينا جرافيان هنا هنرحلها كده شبه في الاو سايت بتاعتها هنجيبها. ادي الجرافيان اهي. ما كان المفروض سموها بخات يعني بس مش مشكله. وادي الاو سايت تمام، وادي ايه فيها رفع الدوبلازم بيكولوم جورج ابريتس الكلام ده، بغض النظر عن النمبر اوف كروموزومز لان ده مش الاوبجيكتيف بتاعك خدته في ثانوي ما علينا، بس اسمها سكندري او سايت. خلاص كده؟ يبقى بدل ما اقول برايمري او سايت اقول له سكندري او سايت. تمام كده؟ بالله عليكم في زونا بليوسيدا ولا ما فيش؟ في زونا بليوسيدا ولا ما فيش؟ في يا عم مش عن زونا بليوسيدا ولا ما فيش؟ في زونا بليوسيدا ولنا. طيب والزونا بليوسيدا دي جايه من وين؟ جايه من الجرانيولوزا سيل. يبقى في جرانيولوزا سيلز ولا ما فيش؟ قال لك الجرانيولوزا سيلز دول هيبداوا ايه؟ يرتبوا نفسهم في ثلاث اشكال مختلفه. اول شكل هيبقى فيه لير واحده من الكولامينر سيلز حوالين الزونا بليوسيدا. سنجل لاير. سنجل لير اللي هي لير واحده سميتها ايه دي؟ كورونا رادياتا اشعه الشمس ماشي. وشويه خلايا هنا تحت اللي هم جرانيولوسا سيلز دول، شويه خلايا كده ايه تحت عاملين لها كرسي كده ايه عامله ايه بيضه كده وقاعده على كرسي. ده سميناهم ايه؟ كوميولاس اوفرس. كوميولاس اوفرس. تمام كده؟ والانترم فين؟ وحيد جو دوره الجلده الموجوده اهي، ده الانترم موجود. ماشي؟ وباقي الخلايا الجرانيولوزا سيلز موجوده اهي. اهي. دول اسمهم ايه؟ جرانيولوزا زي ما هم ما لعبناش فيهم اهو. ماشي؟ زاد هنا ايه؟ قال لك في بيزمنت ممبرين يفصل الفوليكل دي، ده بيزمنت ممبرين عن ايه؟ عن سيكا انترنا. قولوا كده معايا عن ايه يا شباب؟ سيكا انترنا وسيكا اكسترنا. انا عارف ان في بعض الناس مش فاهمه، بس اللي مش فاهم بقى يعني ايه زي ما قلت لكم كده روح للدكتور. فكروني اقول لكم نكتة. تعالى نكتب الكلام اللي قلناه. قلنا الاو سايت اسمها ايه؟ سكندري او سايت. خلاص كده؟ تمام كده؟ فيها الجرانيولوزا سيلز فيها موجوده ولا لا؟ اللي هي دي الجرانيولوزا سيلز دول اهو. ناخدهم هنا ونكتب كده. الجرانيولوزا سيلز هنا تترتب الى ايه؟ الى 3 اشكال. ماشي؟ سنجل كولامينر سيلز سنجل لاير يعني سراوند الاوكوسايت، دول سميناهم ايه؟ كورونا ايه؟ رادياتا. ماشي؟ وفي بيوميولاس اوفورس. تمام كده؟ دول ايه؟ دول عاملين البيز اوف اوكوسايت. ادي الاوكوسايت قاعد على بيز، على كرسي، بيز اوف اوكوسايت. وفي شويه ايه؟ جرانيولوزا سيل لهم نفس الاسم اللي هم الباقي دول. تمام كده؟ طيب زياده ايه؟ في الزونا بليوسيدا موجوده الزونا بليوسيدا. طيب في ايه تاني؟ قال لك في بيزمنت ممبرين. في ايه تاني؟ سيكا انترنا.
والسيكا اكسترنال. وضحت يا اخوان ولا ما وضحتش؟ واضح. وضحت ولا لا؟ سهله؟ ان شاء الله. يجيك سؤال في الاجزاء اقول لك السولوجيكال فيتشر اوف ماتيور جرافيان فوليكل، تعرف تكتبه ولا ما تعرفش؟ ان شاء الله. ها؟ سهله ولا مش سهله؟ رد عليا، سهله ولا لا؟ سهله سهله يا دكتور. لا حول الله يا رب. نايف، السلام عليكم. كيف العطله؟ كيف البحرين؟ البحرين راس التنوره. طيب وضحت الجرافيان فوليكل؟ واضح. تمام كده؟ هعطيكم سمري تاني ولا كده كفايه؟ ها؟ ها يا شباب كده كفايه اظن صح؟ اعمل جدول واكتب هنا سنجل كيوبيكال هنا ولا هي هنا الجرانيولوسا سيمبوليهيدرال مارت اللي هي في فلويد وطلع زونا بليوسيدا، واخد دول واكتبهم هنا ده بوليهيدرال مارت اللي هي وفي وان كافيتي بنسميه انترم وهنا في زونا بليوسيدا. نعم. السكندري اوسايت مال بالماتيور جرافيان فوليكل. ايه والسكندري اللي بها برايمر. بسم الله الله يرضى عليك، ما تدخلناش في سكندري او سايت والبرايمر او سايت ونعيد الكلام بتاع سنه اولى. احنا ما صدقنا لصمنا الفوليكل وهم مش فاهمينها. مش عايزين بقى نقول لك ديبلويد نمبر اوف كروموزومز وديبلويد نمبر وفيرتيلايزيشن وفيوليشن، تروح مش هتيجي تاني. خلينا هنا. نعم. سيكا انترنا دي بيزمنت ممبرين. ايوه اللي هو اخر شيء في الفوليكل واول ايوه يفصل الاستروم عن الفوليكل. يفصل الاستروم عن الفوليكل. واحد فيهم تاني اهو. خلاص خلاص يا شباب. طب ماشي، صورهم دول هيوفروا عليك مذاكره وعناء، وان انت تقراهم في المحاضره كل واحده لحالها هتنساهم. لما نكتبهم كده في جدول حوالين بعض او جنب بعض عمرك ما تنساهم. يعني يجيك مثلا ايه المالتي فوليكل اكتب له دول وفيها ايه سيكا فوليكولاي. السكندري افتكر ان فيها انترم وفي سيكا انترنا وفي سيكا اكسترنا. ماشي؟ الماتيور جرافيان فوليكل اصنف الجرانيولوزا 3 اشياء. يعني ليه بيميز الماتيور جرافيان فوليكل ان الجرانيولوزا انقسمت الى 3 اشكال، جرانيولوزا وكوميلوس اوفورس وكورونا رادياتا. خلاص كده يا شباب؟ طيب طلعت الاوفم بسلام وامان واطمئنان الحمد لله، وراحت للبروتونيال كافيتي. في البروتونيال كافيتي في استراكشر زي الصوابع كده تمام، واقف على ايه؟ على الاوفري. لو احنا بصينا عليه هتلاقي ايه؟ الاوفري كده ماشي، وفي استراكشر ليه صوابع بنسميها فيمبريال ايه حوالين الاوفري، علشان اي استراكشر تروح عامله له ايه؟ بيك اب، وهي عامله زي ايه؟ المكنسه. تمام؟ يعني ايه؟ كل شويه عماله تعمل كده على سطح ايه؟ الاوفري، تحسس عليه لو في اي حاجه تروح ايه؟ شفطاها، تعمل لها ايه؟ بيك اب. تمام؟ الاستراكشر دوت بنسميه ايه؟ فالوبيان تيوب. ماشي؟ او الجراين ايه؟ تيوب. كان واحد قبل مني اسمه فالوبيان سهلة ولا صعبة؟ دي الفالوبيان تيوب يا اخوان. ماشي؟ والفالوبيان تيوب دي طالعه من اليوترس، هنا الفندس بتاع اليوترس وهنا ايه؟ البودي. ماشي؟ واليوترس زي جداره ايه؟ سميك، فتلاقي جداره ايه؟ جاي كده. فانت ايه؟ لاحظ الاتي، انت ملاحظ ايه؟ ان الفالوبيان تيوب تصل خارج اليوترس فتحها على اليوترس من جوه، صحيح؟ تمام؟ فتحه ايه؟ تمام؟ يعني الستات البروتينيال كافيتي حاجتهم مفتوحه على ايه؟ على اليوترس غلابه. ماشي؟ ممكن يحصل لهم انفكشن بسهوله، ممكن يحصل لهم ايه؟ اندوميترايتس، ويحصل لهم تيبركلوزس، مشاكل بلاوي كتير وهم ماشيين بستر ربنا. تمام؟ ايه؟ علشان ايه؟ الاوبننج دي. ايه هي الفالوبيان تيوب؟ الاستراكشر ايه حاجتها؟ بص هنا تمام، هتلاقي ايه؟ في جزء من الفالوبيان تيوب ماشي داخل جدار اليوترس نفسه. داخل جدار اليوترس دوت بنسميه يا هداش انترا يعني داخل نيورال، يعني داخل في اللحم.
يعني روح كده في البيت واكتب انترا ميورال، هتلاقي ايه جوجل كاتب لك ايه مرزوعه في اللحم، يعني داخله في ايه جدار اليوترس، تمام كده. فايه انترا ميورال بارت اللي هو جزء داخل اللحم حاجه اليوترس، ماشي. ونارو بارت طالع كده اللي هو اول جزء منها، اول جزء من الفالوبيان تيوب طالع من اليوترس، ده بنسميه اسمس، اللي هو اضيق جزء في الفالوبيان تيوب. بعد كده ايه تدخل على جزء دايليتد بارت، بنسميه امبولا، واي حته دايليتد عندنا في الهيستولوجي بنسميها ايه الامبولا. دايليتد اريا عندنا بنسميها ايه الامبولا، تمام. ده كان ايه واحنا طلبه كده نقول لك يا سلام، بس بلاش عشان تبقوا راحتين. فدي امبولا اللي هي الدايليتد بارت. بعد كده ندخل على ايه شيء بنسميه ايه الحوش. بص يا شباب، ما تستاهلش بمفردات الكلمات، احنا عرب وانت محتاج تفهم مدلول الكلمه باللغه بتاعتك علشان ايه تحفظها وتفهم مدلولها. انفانديبولم معناها باللغه العربيه الحوش بتاع البيت، تمام. وانت داخل مدخل البيت كده تلاقي فيه وسع، الوسع دوت يدخلك هنا كده، ادخل على الصاله هنا كده ايه، ادخل على الايه مجلس هنا كده، ادخل على ايه غرف النوم كده، ده بنسميه انفانديبولم، مدخل قناه فالوب انفانديبولم. والانفانديبولم طالع منها ايه الصوابع دي بنسميها فيمبريال. فيمبريا دي واحده، فيمبري دي جمع، ماشي. في ناس تقول لك فيمبريال اندس لو انا هنسيبها يعني، تمام كده. يبقى تاني الاجزاء حقت الفالوبيان تيوب فيمبريال دي، انفانديبولم، امبولا، اسمس، انتراميورال، تمام. تعال نشوف الاستراكشر حقت كل بارت. تعال نشوف الاستراكشر حقت كل بارت ايه هو. الاستراكشر كلهم زي بعض، في ميكوزا، ماشي. والميكوزا دي في ابيثيليوم، انا هرسمها لك دلوقتي. وتحت الابيثيليوم في كونكتيف تيشو بنسميه لامينا بروبريا، اللي هو كونكتيف تيشو. كيف يعني؟ قال لك الميكوزا حاجه الفالوبيان تيوب دي، يعني دي هتحصلها من جوه عامله كده فولدد، ماشي، فولدد. على كل فولد هتلاقي فيه ابيثيليوم، الابيثيليوم دوت عباره عن سيمبل كولامينار سيل، سيمبل كولامينار سيل، بارشلي سيليتد بارشلي سيكريتد. يعني ايه الكلام دوت؟ سيمبل يعني طبقه واحده، كولامينار يعني شكل الخليه كولامينار، سيليتد يعني خليه عليها سيليا وخليه ما عليهاش، دي معناها بارشلي سيليتد، بارشلي سيليتد بارشلي سيكريتد، يعني خليه عليها سيليا علشان تحرك الاوفم ناحيه اليوترس، وخليه المفروض ايه بتطلع ايه سكريشن عشان تغذي الاوفم، بيدلعوها كده زي الحجاج، تمام. فعليها سيليا وخليه عليها ايه بتطلع ايه سكريشن، تمام كده. يبقى ده سيمبل كولامينار ابيثيليوم بارشلي سيليتد بارشلي ايه سكريتد. وحصل الميكوزا ايه فولدد كده، تمام، علشان ايه تدلع الاوفم، تمشي بالراحه وتروح كده وتيجي كده وتتزحلق وتتدحرج وتتدلع يعني، ماشي. يبقى الابيثيليوم هنا سيمبل كولامينار ابيثيليوم بارشلي سيليتد بارشلي سكريتوري. الميكوزا هنا حصلها ايه فولدد، تحت منها لامينا بروبريا فيها كونكتيف تيشو، يعني عشان الابيثيليوم ده فاسكولار بياخد النيوتريشن بتاعته من ايه من تحت، يتغذى، يديله نيوتريشن والبلاد سبلاي والكلام دوت. مفهوم لحد كده يا اخوان؟ مفهوم. اخوات مفهوم؟ طيب دي اول ايه لير اسمها ايه الميكوزا. ندخل على اللي بعدها. على فكره احنا في مصر اللي ايه ما كنا نتكلم مع بعض، انا ما نقول لك ايه ده احنا اخوات يعني مع بعض وكده، ما تفتكرش ان الاخوات دي مؤنث الا لما جيت عندكم يا ابني. احنا في مصر بنقول اخوات يعني اخواني اخواتي يعني عادي، مبوظين اللغه العربيه. طيب دي اول طبقه اللي هي الايه الميكوزا. الطبقه اللي تحتها بنسميها ايه صب ميكوزا. صب ميكوزا فيها ايه مصل. المصل دي انر سيركولار يعني طبقتين، انر سيركولار
واوتر لونجيتيودينال. كيف يعني؟ يعني طبقه دائريه اهي كده من الداخل ووراها طبقه ايه؟ لونجيتيودينال كده، طبقه واقفه كده لونجيتيودينال وطبقه داخليه ايه؟ سيركولار. تمام؟ عشان ايه؟ ينقبضوا ويعمل ايه؟ موبايل موفمنت عشان يحرك الاوفر من ناحيه ايه؟ اليوترس. يبقى ايه؟ سوري مش سبميكوزا، ماسكولوزا. يا ابني كلمونا الله يرضى عليك عشان نسمع. ماسكولوزا انر سيركولار اوتر لونجيتيودينال. ماسكولوزا انر سيركولار اوتر لونجيتيودينال. خلاص كده؟ ماشي؟ طيب فيها طبقه من بره هي محاطه طبقه من البروتونيوم بنسميها ايه؟ سيروزا. والكلام دوت مهم فيه بتوع الباثولوجي، لان تلتين الحالات اللي بيحصل لهم انفيرتيليتي، عدم الخلف او عدم الانجاب، سكندري انفيرتيليتي بالذات، ان هو بيحصل فيه ادهيجن للفالوبيان تيوب. تلاقي الفالوبيان تيوب اتلزقت مع الاستراكشر اللي حوالين منها، مع الكولون ومع مش عارف ابندكس، وعما يحصل انفكشن في البروتونيوم تلاقي ايه؟ لما دي تتلزق تمام تلاقي الفالوبيان تيوب ايه؟ جاي كده. حته هنا لازقه في شد الفالوبيان تيوب فوق فلازق، فالاوفم مش هتعرف تعدي في الطريق دوت. تمام؟ فيحصل فيه انفيرتيليتي. تمام؟ لان الفالوبيان تيوب متغطيه من بره بطبقه ايه؟ سيروزم او سيروزا اللي هي طبقه ايه؟ البروتينيه. يبقى تاني الفالوبيان تيوب ليها ميكوزا، الميكوزا دي فولدد ميكوزا ومتغطيه بابسيليوم اسمه سيمبل كولامينار ابيثيليوم بارشلي سيلييتد بارشلي ايه؟ سيجريتوري. تمام كده؟ وتحت الابيثيليوم دوت فيه لامينا بروبريت والنكتش تيشيو. بعد طبقه الميكوزا حصل طبقه اسمها ماسكولوزا، ودي ماسكولار لير، طبقتين، طبقه سيركولار من الداخل واوتر لونجيتيودينال لير، دي عشان ايه؟ تعمل انقباضات في فالوبيان تيوب عشان تحرك الاوفر من ناحيه اليوترس. وطبقه بنسميها سي روزا اللي هي طبقه البروتينيوم مغطيه الاوفم من الخارج. تمام؟ احنا كده خلصنا الكلام النظري. تعالوا نشوف الصور العملي، والصور العملي دول فيهم صوره في الاكزام 100%. مش هتطلع من كليه الطب ولا تبقى دكتور الا تبقى عارف ايه المطلوب منك، لان ده جزء عملي مهم. هتلاقي ايه؟ اهلك في البيت، اختك، زوجتك في المستقبل، اخوك، اي حد هيسالك، ابن عمك، عن الفيرتيليتي وعن الفالوبيان تيوب وعن الاوفم وعن التلقيح المجهري ايه هو يا دكتور، وقول لنا ايه طفل الانابيب دوت، هل الطفل بيتربى في انبوبه يعني اسمه طفل الانابيب، يبقى في طفل طالع من الانبوبه مثلا كده يعني. فتلاقي في اسئله كتيره، تلاقي ناس كتيره بتسالك عليها، حتى لو انت مش دكتور عيون مثلا تلاقي بيسالك يقول لك هو صحيح يا دكتور طفل الانابيب ده بيبقى مولود في انبوبه؟ يعني بيبقى موجود في انبوبه كده يعني. ماشي؟ فانت لازم يكون عندك ايه؟ خلفيه، ولازم ايه؟ تكون عارف. تعالى ناخد الصور، بس قبل ما ناخد الصور عايزك ايه؟ ترسم الايه؟ الرسمتين اللي احنا عاملينهم دول وتكتبهم، هيوفروا عليك ايه كتير. وانا بدي سيكشن للجماعه التانيين قبل العطله، بشد البتاعه دي وقعت على دماغي. خلاص.